السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل كيك، بس كيك حلو جدا بطريقة حلوة قوي، ومكوناته بسيطة وسهلة، وفي نفس الوقت هنعمله بحاجة رخيصة جدا في السوق، وهو البلح. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. البلح اللي هو الرطب ده والبلح الاسود، تعالوا نشوف هنعملها ازاي، وهقول لكم على طريقة للكيك تحفة هتعتمديها عندك في اي كيك عايزه تعمليه. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. بس في البدايه نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاه والسلام. وقبل ما نبتدي الفيديو، لو لسه ما اشتركتوش معايا في القناه، اتمنى تشتركوا معايا في القناه، ومتنسوش تفعلوا الجرس، ولو الفيديو عجبكم يا ريت بقى ما تبخلوش عليا بلايك. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عايزه اوريكم بس الكيك قد ايه هو هش، شايفين جماله وطعمه؟ طبعا حكايه، طعمه حلو جدا وشكله شيك قوي، وطريقتها لذيذة قوي. تعالوا نشوف هنعملها ازاي، هتستمتعي وانت بتعمليها بجد. انا طبعا عامله كميه كبيره، يعني الصينيه اللي هي مقاس 30، فانا جبت كيلو من البلح الاسود، وبعدين غسلته كويس جدا، وهبتدي اشيل القشره بتاعته، وكل واحده هقسمها على نصين واشيل النوايا بتاعتها طبعا. بعد كده جهزت البلح بتاعي. هو ده بس الحاجه الوحيده اللي بتاخد معاكي وقت، هو مش هياخد معاكي وقت قوي، بس هو ده اكتر حاجه بتاخد وقت. بعد كده كل حاجه مش هتاخد معاكي وقت خالص، وهتعمليها بمنتهى السهوله. وبعدين بقى ابتديت ان انا اجهز الصينيه بتاعتي قبل اي حاجه، وانا طبعا مشغله الفرن على درجه حراره 180، ومشغله المروحه، لو عندك مروحه شغليها. هبتدي ان انا اجيب بس الصينيه بتاعتي زي ما قلت لكم دي مقاس 30، وهبتدي ان انا ورق الزبده بتاعي ابتدي اتنيه كده، واجي من النص بالشكل ده، اعمل كده واقص بقى الزيادات دي عشان اعمل بس قاعده للصينيه بتاعتي، عشان اما نيجي نقلب الصينيه تتقلب معايا بمنتهى السهوله. هحطها بقى في قاع الصينيه، بس في البدايه قبل كده هندهن بس شويه زيت كده، نحط معلقه من الزيت وندهن الصينيه كلها ومن الجوانب بتاعتها كمان، عشان الكيك ما يلزقش معاكي. وهنبتدي بقى نحط ورق الزبده بتاعي بالشكل ده، وبرضه هديله دهنة صغيرة من الزيت عشان يطلع معايا بسهولة. لما نيجي طبعا نحط بقى نقلب الكيك يطلع معايا بسهولة. كده جهزت الصينيه بتاعتي. تعالوا بقى ندخل في مكونات الكيك بتاعتي. انا هجيب بقى كوبايه كده الا ربع، او كوبايه على حسب ما انتوا عايزين. هحاول ان انا اكرملها على النار. انا مش بحب ازود قوي بصراحه من الكراميل على الكيك ده، عشان هو اصلا كل حاجه بتبقى مسكره. وبحط معاها بقى 3 4 معالق من الميه، واسيبها بقى على النار شويه. شايفين مش هاجي يمها خالص. هبتدي بقى اسيبها على النار، ممكن بس احركها كده تحريك بسيط. وبعدين اول ما هتبتدي بقى تاخد اللون كده وتغلي، ممكن ان انا اقلبها بالمعلقه او بسباتيولا كده، نقلبها كده على خفيف. شايفين ابتدت تاخد لون من الجناب كده شويه، ابتدى ياخد اللون اللي هو الذهبي الفاتح شويه. نبتدي نقلبها، ما تخافوش مش هيكرمل معاكم ولا اي حاجه خالص. هبتدي اقلبها بقى لحد ما تاخد اللون اللي هو الغامق شويه. شايفين اللون بدأ يبقى ذهبي جميل ازاي؟ بس ما نتقلش بقى اكتر من كده، علشان طبعا هو لسه هيتحط في الصينيه في الفرن، فممكن يكرمل معاكي اكتر من كده. فكده حلو قوي، اللون ده حلو قوي. هنزل عليه بقى بربع كوبايه من الميه، وهديله تقليبه. هتحسوا ان هو قفش كده، ما تقلقوش، هتسيبوه على النار وتدوله تقليبه كده، هيبتدي يغلي ويرجع تاني لقوام زي الاول واحلى كمان، شيء اللي هو بقى قوام الكراميل اللي احنا متعودين عليه. شايفين شكله عمل ازاي؟ كده بقى مظبوط عندي، وسبته بس يغلي شويه. اهم حاجه واحنا بنعمل كراميل لازم نعمله في حاجه تكون لونها فاتح، عشان ناخد بالنا من درجه اللون اللي احنا عايزينه. وفي الصينيه على طول بقى قبل الكراميل بتاعي ما يبرد، انزل بقى في الصينيه بتاعتي، عشان لو برد طبعا مش هتقدروا تفردوه بسهوله. وهبتدي افرده بقى بسرعه كده بالشكل ده. فردته بقى في الصينيه كلها. وبعد كده انا زي ما انتوا شايفين مش مزوده، انا مش حاطه كتير، بس بيديله بس طعم حلو، وفي نفس الوقت ما بيدلوش السكر الزياده اللي هو يجزع. يبقى بس حاجه خفيفه كده، طبقه خفيفه قوي. هبتدي ان انا ارص بقى البلح بتاعي بالشكل ده كده، على طبعا على ظهره. ابتدي ارصه بقى، اعمل زي شكل ورده كده، بيبقى شكله حلو جدا، وشكله بجد يفتح النفس، وطعمه اجمل بكتير من شكله بصراحه. بالشكل ده كده ابتديت ان انا ارصه بقى كله. هو يعني اخد معايا كيلو الا حاجه بسيطه كده. انا طبعا زي ما قلت لكم عشان بس مقاس الصينيه كبيره. كده بقى جاهز عندي، بقت جاهزه عندي الصينيه ورصتها كلها. بعد ما خلصت بقى كده، تعالوا بقى نعمل اهم خطوه، وهي خطوه الكيك بقى. عايزه اقول لكم ان مقادير الكيك دي ممكن تعمليها في اي كيك عادي خالص، بقى طعمه حلو جدا. جبت 3 بيضات، بس بصراحه انا زودت بيضه كمان. عايزه اقول لكم زودت بيضه لان انا كنت مقاس الصينيه كبرته شويه، فانا زودت بيضه، يعني حطيت 4 بيضات مش 3.
وبعدين جبت الكوبايه بقى، انا كنت هجيب كوبايه الميه دي بس لقيتها نفس معيار المج بتاع الشاي، فانا جبت كوبايه ميه اكبر شويه عشان المقدار بتاعي يبقى كبير زي ما انتم شايفين وتبقى الكيك عالي شويه. فجبت كوبايه ميه عاليه كبيره شويه، وهبتدي نفس الكوبايه دي بقى اعمل بيها احط بيها كل المعايير بتاعتي. جبت كوبايه من السكر، حطيت عليها معلقه من الملح على طبعا الاربع بيضات دولت، وعليهم 2 باكت من الفانيليا، واحطهم بقى على في الخلاط كده واضربهم كويس جدا. على فكره الخلاط ده حلو قوي وفكره حلوه جدا لعمل الكيك، احلى من المضرب الكهرباء بكتير قوي. ابتديت ان انا اضربهم كويس قوي لحد ما لونهم بقى بالشكل ده، وبعدين جبت كوبايه من الحليب، وبنفس الكوبايه هبتدي ان انا احط الزيت بتاعي. حطيت بقى نص كوبايه من الزيت. طبعا الزيت اهم حاجه ان هو يكون زي ما احنا عارفين، يعني ما نجيبش بقى زيت يكون ليه ريحه او يعني ما يبقاش مستحب ان هو يستخدم للكيك طبعا. وحطيت معاهم معلقتين من السمنه، يعني حوالي ربع كوبايه، يبقى انا كده استخدمت كوبايه الا ربع من الزيت على السمنه. عايزين تبدلوا السمنه دي بزبده مفيش مشكله، ممكن نستبدلها بزبده، بس السمنه بتديها طعم حلو قوي. وبعدين جبت كده رشه من الملح، حوالي ربع معلقه من الملح، وارجع تاني احطهم في الخلاط بتاعي. وبعد كده كوبايتين من الدقيق هجيبهم بقى اللي بره كده لوحدهم، واستخدمت باكت من الكيك شيف. طبعا ده زي ما قلت لكم الكميه كبيره. لو انتوا هتستخدموا المجات الصغيره بتاعه الشاي ممكن نقلل شويه من مقدار الكريم الكيك شيف، يعني ده اللي ممكن نقلل مقداره بس مش اكتر من كده. انما كل المقادير واحده، هي نفس الكوبايه، فمش هتفرق معاكم. هنحطهم بقى الدقيق ده في بوله كده، وننزل بقى بالخليط بتاعي بعد ما ضربته كويس جدا في الخلاط بالشكل ده. هبتدي ان انا اديله تقليبه بقى كويس، واتاكد ان مفيش اي تكتلات خالص في الدقيق، وابتدى الخليط معايا يمتزج كله مع بعض كده، ويبقى يعني زي ما بنقول كده يبقى كله زي بعض، ما يبقاش فيه بقى لا دقيق ولا يبقى فيه تكتلات ولا اي حاجه خالص. مش هنحتاج نضرب كتير، هو بالمضرب السلك مش هياخد معاكي اي وقت خالص ولا مجهود، وهتلاقيه اتظبط معاكي كده. بقى الكيك عندي جاهز وما شاء الله. عايزه اقول لكم ان هو كده يعني بالظبط القوام اللي انا عايزاه، ولا هو تقيل ولا هو خفيف. شايفين قوام الكيك؟ هو ده المظبوط جدا. لو حسيتي ان هو تقل منك شويه ممكن نستخدم حليب شويه، يعني ربع كوبايه كده من الحليب ولا حاجه نخففه بيها. ولو حسيتوا ان هو خفيف شويه ممكن نستخدم طبعا دقيق، بس لو مشيتوا على الخطوات دي بالظبط، هو نفس الكوبايه هنعاير بيها كل حاجه، هيطلع معاكم مظبوط جدا. شايفين بقى ابتديت ان انا احطه بقى على البلح بتاعي، واظبط الصينيه بتاعتي. وانا طبعا مشغله الفرن، حطيته بقى في الفرن على درجه حراره 180، قعد معايا يعني ساعه الا ربع كده ولا حاجه. ابتدت الصينيه بتاعتي تحمر من الجوانب شويه، خلوا بالكم. انا مش هستنى الصينيه تحمر من فوق كمان، لا انا هستنى اول ما حسيت ان هي احمرت من الجوانب حاجه بسيطه كده كده واستوت من النص كده. في المرحله دي بقى ممكن نشغل الشوايه ونطلعها على طول، ما نسيبهاش اكتر من كده، لان في كراميل تحت وفي بلح في المرحله دي ممكن يتحرق معايا. فاخد بالي ان انا ما اسيبهاش لحد ما تاخد اللون من فوق كمان، لانها لما هتاخد اللون من فوق هتغمق اكتر من تحت وهتتحرق وتمرر معاكي الكراميل، ويمرر معاكي البلح طبعا، واحنا مش عايزين نوصل لكده. بعد كده ابتديت بس الجوانب بتاعه الصينيه ابتديت ان انا بس بالسكينه كده احاول ان انا افصلها عن بعض، وابتديت ان انا اقلب الكيك بتاعي، وشلت ورق الزبده بمنتهى السهوله زي ما انتم شايفين. وطلع بقى شايفين بقى لا محروقه ولا تمرر معاك ولا اي حاجه، ده اللي انا كنت بكلمكم فيه. تطلع معاكي تسويتها مظبوطه، وفي نفس الوقت تطلع معاكي مش ممرره وطعمها حلو. وزي ما قلت لكم برضو الاهم ان احنا ما نتقلش على الكراميل واحنا بنعمله على النار، عشان نعمل حساب المرحله دي ان هو لسه هيتحط في الفرن فما يتحرقش معاكي اكتر ويمرر معاكي. لازم ناخد بالنا من الحاجات البسيطه دي عشان تطلع معاكي نتيجه كيك مظبوطه جدا ويطلع طعمها حلو قوي. شايفين بقى الجمال والحلاوه وطعمه بجد، يعني الصينيه ما استنتش ما شاء الله. بالهنا والشفا طبعا لكل اللي اكل منها. وطبعا الكيك يعني الكيك نفسه كان طعمه حلو قوي، وهي كلها بصراحه كانت طعمها حلو جدا. جربوها بقى. عايزه اوريكم بس هي قد ايه هشه طبعا، وشايفين بس عايزه اوريكم بقى من جوه عامله ازاي. بصوا، ولون طبعا الكيك بتاعي فاتح مش غامق، لان ده طبعا بيرجع لان انتي ضربت البيض كويس مع السكر، وفي نفس الوقت الخل اللي احنا حطيناه برضو فرق جدا في اللون. طبعا شايفين لونه بقى فاتح ازاي، وطعمها طبعا خطيره خطيره بجد. يلا بقى قوموا جربوها وقولوا لي رايكم، وما تنسوش بقى تكتبوا لي في الكومنتات رايكم، وما تنسوناش بقى في دعوه حلوه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.